Hi بيبيات، السلام عليكم. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي يا ربي. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ رمضان مبارك سعيد، دخل عليكم بالصحة والسلامة وبطول العمر يا ربي يا ربي. المهم كما شفتوا في العنوان وكما شفتوا حتى في ال miniature، اليوم غادي يكون فيديو او لا غادي يكون vlog، غادي نوجد معكم بزاف ديال الحوايج. المهم اول حاجة هنايا بديت خلاص كما شفتوا الفريز قطعته، بديت بشو سميتها الفلفله تاعي قطعتها. هنايا عجنت mini pizza، حيت صراحة ديك البيتزا اللي كنت وريتكم في داك ال vlog ديال 5 دراهم خايبة بزاف بزاف، ما عجبتنيش. المهم صايبت هاد ال mini pizza هادي واخا شوية زايدة في التحمار ولكن معليش صافي. هنايا الغد ليه جيت عند ماما باش نصايبو البريوات، وغادي نصايبو سيكارات. المهم اول حاجة هنايا شحرنا البصيله مع الثومه، كنور ديال الدجاج حتى هي، والعطريه كاملة، وزدنا هنايا شوية ديال القزبور، هنايا الشعرية الصينية ديال الروز. اول مرة صراحة نجربوا هذه ولكن صدقات زوينة، درناها في الماء طايب. هنايا زدنا الكفتة ديال la dinde، فرتستناها مزيان مزيان. دابا غادي نجيو للحشوه الثانية، غادي نحتاجو فيها هنايا، البطاطا مسلوقة، غادي نحتاجو فيها هذا الفرماج، وغادي نحتاجو فيها داك الجبن غادي نحتاجوه حتى هو. هنايا حكيت الفرماج ديالي، وغادي نحتاجو حتى الزعتر، وغادي نزيدو شوية ديال الملحة، ما تزيدوش بزاف حيت يكون الجبن شوية مالح وحتى الفرماج صافي. وغادي نبدا نزيد الجبن شوية بشوية. هذا صراحة هذا الكريب بنينيه البنات، هذا غير خذوه ما تاخذوش داك الاخر داك الزراق ولا هذا، هاد الكري هذا واعر صافي. غنبدا نزيد عيني ميزاني، نبدا نزيد شوية بشوية وبدا ندوق. خصكم هنايا ضروري من الدوقان وتاخذ شوية وتاكل شوية وتذوق شوية. صافي خلطت هذيك الحشوه. دابا غادي نجيو للحشوه الثانية. درنا هنايا الزيتون مقطع طريفات. المهم كنوريكم هنا الحشوه، خصها تتنشف مزيان مزيان باش ما تقطعش لنا الورقة. هنايا غادي نضيفوا الشعرية الصينية من بعد ما تسلقات شوية وغادي نقطعوها صافي. هنايا واش ديال الحشوات ديالنا بجوج. دابا غادي ناخذوا الورقة ديال البسطيله، ها هي كوموندينا على 2 كيلو انا وماما باش نقسموها صافي. غادي نبدا نقطعوها بحال هكا مثلثات، غنبدا نقطعوها على النص، من بعد غادي نقطعوا داك النص على النص. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا. ايوا صافي هذا ما كان. خصكم اول مرة تصايب سيجارات، اول مرة خلاص صايبتهم داك العام الفايت، راه شاركتهم معاكم في la vidéo في رمضان نيت، ولكن هذه ثاني خطره ثاني. المهم بدينا كنصايبوا انا ماما تتصايب هي من جهة وانا من جهة وانا من جهة. المهم واخا ما خرجوش لينا بزاف بغينا نعاودوهم، ولكن الحمد لله. المهم شوية في الاخر اللي حسبتني الورقة بالنسبة لديك الحشوه الثانية، حسبتني تقطعت لينا. المهم درنا حتى هي سيجارات، كنا باغيين نديروهم بريوات ولكن بدات كتقطع لينا الورقة صافي. ما بقيناش درناهم غير سيجارات وهذا ما كان. Bon البنات، انا دابا جيت باش نوريكم التحضيرات اللي وجدت لرمضان و كلشي. المهم اول حاجة اللي كما شفتوا هي البيتزا. ها نتوما خرجت ليا شحال ديال البيتزا، والله ما نكذب عليكم واش شي 39 ولا ما عرفت، اويلي 29 ولا ما عرفت 120. المهم ها هما واخا فوتهم شوية في التحمر ولكن معليش جاو زوينين. هنايا طحنت هذه القرعة خضراء، راكم عارفين القرعة خضراء دغيا تتخسروا. هذا خليت غير شوية في حاله بغيت ندير سكسو ولا شي حاجة، خليت واحد شوية. ممكن نحتاجوا لشي عمارة ديال الخبيزات، عمارة ديال المسمن بالشحمه. المهم كنحتاجها انا بزاف، كتعجبني بحال هاد العماير هادو. دوزتها في الحكاكه، حتى دوزتها في الحكاكه ودرتها في ميكا وحيدت منها النفس ودرتها في الفريغو. وكذلك نفس الحاجة اللي درت حتى الخيزو، ها هو نفس الحاجة حكيتو حتى هو ودرتو. ممكن نحتاجو في عصير، ممكن نحتاجو في عمارة، ممكن نحتاجو بزاف ديال الحوايج. ها هو محكوك حتى هو نفس الحاجة. وهنايا عندنا الفلفله، يا لا يا لا راكم عارفين حتى هي الفلفله دغيا تتخسر مع رمضان. وهذا قطعتها طريفات بحال هكا، ممكن نحتاجها في عمارات، ممكن نحتاجها في بزاف ديال الحوايج، شلاضه شي حاجة. قطعتها اطراف بحال هكا ودرتها حتى هي في الفريكو. ها نتوما خليت منها غير شي وحدين الا بغيت نديرها طرية بحال هكا في شلاضه ولا شي حاجة. وهنايا ثاني شو سميتو فلفله مقطعه على شكل دوائر البيتزا. ها نتوما راكم عارفين هادشي كامل درتو غير على دوك الاوائل ديال رمضان مع التربية وهذا. بزاف ديال الحوايج غسلتها ومسحتها، خليتها تتقطرات ونقيتها من الداخل وقطعتها دويرات ودرتها حتى هي في ميكا. وهنايا القزبر والمعدنوس، ها نتوما قطعتو حتى هو درتو هنايا، عفوا سمحوا لي. وهنايا الفريز حتى هو درتو هنايا، غسلتو حتى غسلتو وخليتو يتقطر. قطعت ليه هاد البليصه هادي باش كتكون ديك العشيبه خضراء. ايوا صافي، ودرتو هنايا في ميكا باش الا احتاجيتو العصير بحال هكا نخرجوا شوية ونطحنوا. وهنايا عندنا هذا، وهنايا عندنا fraise حتى هو قطعتو طويرات بحال هكا على حسب الشلاضه ولا شي حاجة، شلاضه ديال الفواكه كنديرها بزاف بزاف في رمضان حيت كيحماق عليها راجلي، كتعجبو. صافي، وقطعتو حتى هو راه fraise راكم عارفين دغيا تيخسر، وقطعتو بحال هكا ودرتو هنايا. وهنايا عندنا البنان حتى هو قطعتو على هذا الشكل، درتو دويرات بحال هكا الشلاضه. وهنايا درتو بحال هكا طويول على حسب بحال هكا، الا بغيت ندير panaché بحال هكا مع شو سميتو، مع ليمون مع ال fraise، المهم كيجي زوين. صافي، خليته بحال هكا قطعته على جوج ودرتو حتى هو في ميكا. صافي، هادشي هنايا ديال هادشي ديال الثلاجة. دابا غادي نجيو لهنا الحاجة اللي صايبنا البارح. تحلي ما غاديش تحل، ها نتوما يا اختي البريوات ها هما. المهم بلا ما نحل حيت اصلا جامدة. شوفوا انا تعصبت البارح وحق الله العظيم الا تعصبت. تصوروا حنايا بريوات درناهم ديال اولا سيجارات، درناهم ب fromage وبجبن وبطاطا مسلوقة والزعتر وداك الفرماج اللي كيتعلك بحال هكا. ايوا صافي، وقلنا حنا شو سميتو بريوات غادي نديروهم بديك العمارة الاخرى ديال la dinde وكفته ديال la dinde والشعريه الصينية، ومهم كاع داك التخربيق والبصله وهذا قلنا نعمرو به بريوات. ولكن شنو اللي وقع لينا؟ الورقة في الاول تقادت لينا وكلشي، حنا كوموندينا 2 كيلو ديال الورقة، تقادت لينا في الاول. من بعد يا لالا فاش جينا بغينا نصايبو البريوات تتقطع حالتها حاله. صافي اضطرينا انه نديروهم حتى هما سيجارات. المهم راه مستين هادوك التحتانيين ديال ال fromage وهذا، وهادو ديال الكفتة ديال la dinde والشعريه الصينية. وباقي غادي نعاودو سيجارات هاد العشية ثاني، غادي نمشيو ناخدو غير هي، ما غاديش نكومونديو الورقة، غنمشيو ناخدو الورقة اللي كتباع. شحال من واحد شكر ديك الورقة، صدقات لي هي اختي. غادي نمشي ناخد غير هذيك وغادي نديروها بالبطاطا المسلوقه والزعتر والطون. هاد الخطرة غنديروها بالطون fromage وصافي. المهم غادي نديرو ثلاثة ديال الانواع وصافي، وغادي نديروها ثاني انا ماما ونقسموها. voilà، هادو حتى هما في الثلاجة، وقت ما بغيتو هذا كديري غير البيض ولا chapelure وكتقليهم في الزيت، كيجيو مقرمشين وبنانين يا البنات، ما تشبعوش منهم. و voilà، وهنايا هادو خلاص ما شاركتهمش معكم، هادو صايبتهم بشي 4 ايام قبل ولا ما عرفت 5 ايام قبل، 5 ايام قبل. هادو شو سميتهم، هادو حليوات بال cornflakes وبالشكلاط. غير هو الشكلاط البنات خذوا داك الشكلاط البنين، داك الشكلاط الغالي، كيدير 20 درهم باكية كاملة، خديتو في الكحل. voilà، عرفتو كتجي بنينه ما تشبعيش منها. ها نتوما نحاول نحليكم تشوفوا، ها نتوما شفتوا، عرفتوا دابا فاش حليت الباطه والريحه ديال الشكلاط، يا سلام، الريحة فنه. صافي، عمرات ليا هاد جوج باطات هادو، هادي وهادي، ومع ذلك وباطه اخرى اولا soupière اخرى صيفطتها لماما، عطيتها ليها، خليت ليها حقها وعطيتها ليها. المهم راكم عارفين المساند الرسمي ديالي اللي هما هاد الحريشات هادو، كيحمقوني البنات. دابا غادي نخرج وغادي نزيد منهم شي وحدين ثاني ونديرهم، كنحماق عليهم، ما يمكنش غنستغنى عليهم في رمضان. دابا غادي نجيو للمشتريات اللي خديت، المشتريات اللي خديت رمضان، وباقي شحال من حاجة مازال ما خديناهاش، ولكن المهم غير نوريكم دابا حيت ما عرفتش غادي ننزل لكم هذا الفيديو. بعدا هذا الفيديو راه كنصورو نهار الاربع، يعني بحال يعني راه ممكن هي 100% غادي نتسحروا هاد الليلة والغد ليه ان شاء الله باذن الله غنصبحوا صايمين. يعني ما عرفتش غادي نحط لكم هاد الفيديو دابا ولا حتى الغدا في رمضان، مازال ما عرفتش، باقا في الشك. المهم صافي، هادشي اللي كاين دابا، هادشي ديال الثلاجة هاني وريتو لكم. دابا غادي ندوزو المشتريات وغادي نوريهم لكم حتى هما، بقاو معايا. دابا غادي ندوزو المشتريات اللي خديت. المهم اول حاجة كاينه اللي هي هاد الخبز ديال طاكوس، خديتها ب 20 درهم ولا ما عرفت 25 درهم، والله ما نكذب عليكم. المهم هاد الخبيزه ب 20 درهم ولا ما عرفت 25 درهم. خديت la chapelure، ها هو كنحتاجو بزاف، بالاخص هاد la marque هادي البنات، خذوها على ضمانتي. ديروا غير البيض، صفار ديال البيض، وغمسوا البريوات ديالكم وديروها في هاد la chapelure هادي وقليوها، قسما بالله تتشكروني، راه بنين، راه بنين وكيخلي واحد القرمشه، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، واعر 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 بزاف. هذا بعدا ما كنستغناش عليه وكيكفاني في رمضان وكيفوت ليا رمضان. خديت ثاني هاد les quiches هادو، ها نتوما، ما عرفت شحال باش خديت هادو، والله ما نكذب عليكم ما عقلتش. ها نتوما فيهم 8. خديت 5 دراهم ديال الزيتون، خديت ديال الزيتون مقطع خضر، غادي نحتاجو هذا بزاف في العماره. خديت الزيتون الكحل، وهذا ماتو معايا ماما الله يكثر خيرها، عطات لي واحد شوية باقي خلاص غادي نشري، ولكن قالت لي انا هما كتستعملوش بزاف وعطات لي واحد شويه. voilà، عطات لي ال fraise، خدات لي لاله طربه ديال ال fraise وخلات لي حقي. ها هو باقي غادي نقطعو حتى هو نديرو في الثلاجه، غير هو تنرجع في العشية حيت ما غاديش نسالي دابا. voilà، وخديت هنايا هاد sauce algérienne، هادي algérienne. والله يا البنات ما عقلتش شحال باش خديتها. المهم هادو مشيت جبتهم من الثلاجة مع المشا غادي يسكنهم ليا. وهاد الفرماج هذا راه ما يمكنش، راه خطير، راه خطير، بنين بنين بنين. هذا بعدا ما يصلحش، يصلح غير بحال هكا les salades ولا تاكليه هكا. بالنسبة لي غادي ناكلو يقدر هاد الليلة بلا ما يصبح عليه غدا. عرفتو بنين بالزعتر وبالكمون، بنين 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 بزاف. هادي يقدر شي 35 درهم اللي خديت هنايا. و خديت هنايا les nuggets، ها نتوما خديت كيلو داير 65 درهم، خديت انا نص كيلو ب 32.18 درهم. ها نتوما يا لاله، خديت من هادو وخديت من هادو اللي دايرين على شكل صبيعات سيكار، ها نتوما. ويا لاله غادي نجيو لهادشي ديال المواعن. هنايا كنا دايزين انا وراجلي، دخلنا لواحد المحل هنايا، صراحة واحد المحل حل غير هنايا حدا الدار صافي، وكنا دايزين ودخلنا ليه. ايوا صافي، وتقديت هاد المعنات هادو 10 دراهم للطبسيل. شوفوا ليا يا البنات الجمال، شوفوا ليا يا البنات الطبسيل كيف داير. هادو يصلحوا بحال هكا تحطيهم في رمضان، تحطي فيهم بزاف ديال الحوايج، les salades بحال هكا، بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الحوايج. حمقوني، انا اصلا كنحماق على هاد الديكور هذا ديال الكحال وفيه الذهبي، راكم عارفيني انا مع الذهبي راه العشق، العشق الابدي. ها نتوما خديت 4، ها نتوما شفتوهم 4 اللي خديت. ايوا دابا يا لاله غادي نجيو للبانيني اللي خديت. عرفتو فرحانة حيت خديتها، حيت بزاف ديال الحوايج كنحتاج انني نديرو في بانيني بحال هكا وما عنديش. ايوا يا لاله تكتب انني ناخذو من عند هاد السيد هذا. وهاد la marque هادي ديال كرافت راه مشهوره، راه شي حاجة اللي نقية وزوينه. خديت غير متوسط فيهم، بلاتي نجبدو نوريه لكم. ها نتوما يا البنات، ها هو، شوف خديت غير الصغير صغير، انا وراجلي راك يكفانا. ايوا عرفتوا يا البنات متحمسة نطيب فيه تاكوس، وحق الله العظيم الا متحمسة نطيب فيه تاكوس، حيت راكم عارفين انا كنديرو غير في مقيله بحال هكا، ومتحمسه انني ندير فيه تاكوس. غادي نحتاجو بحال هكا الساندويتشات، تاكوس، خبيز بحال هكا مع الصباح نبغي نقرملو، حيت كيعجبني انا الخبز مقرمل، ما كيعجبنيش بحال ديال المقله. المقله غير بحال غير كتصهدوا ليا، فهمتوا، ما كتقرملوش ليا. ايوا صافي هذا ما كان. ها نتوما خديتها، والله يا البنات ما عقلتش واش شي 2000 وزياده، ما عقلتش شحال. المهم راجلي اللي خلص، انا ما عرفتش، ما عقلتش شحال. يلاه هادو اللي عقلت 10 دراهم للطبسيل، يعني 800 ريال ب4. ايوا هذا ما كان يا البنات، هادو هما المشتريات ديالي. كنتمنى من ربي انه يكون الفيديو الاعجاب ديالكم. كما قلت لكم ما عرفتوش غادي نحط لكم la vidéo اليوم ولا حتى الغدا، على حساب الا téléchargea ليا بكري راه غادي نحطو لكم اليوم، ما téléchargeاش ليا بكري هذا جهد غادي نحطو لكم في النهار ديال رمضان حتى الغد ليه ان شاء الله. عاد غادي نشارك معكم النهار ديال رمضان كيف داز عندي وهذا. ايوا هذا ما كان، هادو هما المشتريات ديالي وهذا الشيء اللي وجدت رمضان، وباقي غادي نخرج وغادي نشري بزاف ديال الحوايج، منها التمر وبزاف ديال الحوايج. هذا ما كان يا البنات، كنتمنى من ربي انه الفيديو يكون الاعجاب ديالكم وكنخفف ظريف على قلوبكم. كنضرب لكم موعد الفيديو الجاي، الفيديو الجاي غيكون ناضي زوين ديال رمضان ان شاء الله باذن الله. لا تدخلوا علينا بصحة وسلامه. بالمناسبة بغيت نقول لكم رمضان مبارك سعيد، دخل عليكم بصحة وسلامه بطول العمر باش ما تمنيتو يا ربي، وبالرزق وبصحه والسلامة وبالهنا، وحاول بنادم يتقرب من سيدي ربي ما امكن. راه شوفوا رمضان كيجي غير خطره واحدة في العام، هاد الشهر هذا هو ديال الاستغفار وبزاف ديال الحوايج. يحاول بنادم يعيد النظر في راسو، يحاول بنادم يتغير شويه، يحاول بنادم يتبدل شويه. ايوا هذا ما كان. رمضان مبارك سعيد، دخل عليكم بالصحة والسلامه، والله يخلي لكم ما عز عندكم يا ربي. وهذا ما كان، يلا السلام عليكم، خليت لكم راحة حتى la vidéo جاي ان شاء الله. كنبغيكم بزاف، سلامه، bye bye.